يلا حيه الربع، يلا حيه، يعني ما شاء الله تبارك الله. وريتكم تسكيرة الباب، طبعا شفطه. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. عاش الروز رويس، عاش. اي احد عنده مشكله في موضوع الكروم النيكل ابد، احنا بمشيئة الرحمن نرجع له مثل ما كان جديد باذن واحد احد. شوف شلون هنا وهنا مشهب، واي تلميع بمواد خاصه موجود عندي. والحمد لله المفاجاه عندي بيكون تركيب عوازل داخليه للكابينه الداخليه، عزل صوت وحراره، طبقتين، 3 طبقات، 4 طبقات. حتى السياره لما تطلع من الوكاله زيرو يركب لها كامل، وفي ضمان على الشغل اللي بيكون بمشيئة الرحمن باذن واحد احد. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، الله يعطيه خيرها ويكفي شرها ويهني فيها، قولوا امين. فالداخليه بالكامل يركب عليها عوازل، يركب في الارضيه ويركب داخل الابواب، وعزل يكون بالسقف. الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. وتحت الطبلون، داخل الطبلون طبعا في ضمان على الشغل بناس متخصصين بروفيشنال. اوكي، بيكون عزل الكابينه الداخليه كامل، حراره وصوت لجميع السيارات من الوكاله زيرو الين الكلاسيك. هذا بيكون الخدمه اللي عندنا الخاصه باذن واحد احد. اتشرف فيكم حبيب قلبي، ولا تنسوني من الدعاء. وعطى غاز، عطى غازين، عطى غاز. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الفرق قبل وبعد، شوفوني شلون مبين بالكاميرا، شوفوا شلون صافي. رجع وكاله. طبعا مثل ما قلت لكم هذا ستانلس من اصعب المعادن، والسماكه حقته بالتعامل. فكثير من عندهم سيارات الروز رايس يعانون من المشكله الوجه الشبك هذا، يعانون لانه هذا ما هو بالمنيوم ولا هو الحديد المغطس نيكل. فاي احد عنده سيارات روز رويس ابد ابشروا بمشيئة الرحمن، علاجها عندي. ارجعها وكاله بمشيئة الرحمن، لانه هذا ما ينفع معاه موضوع تلميع او ما تلميع او كذا، لا. فشوفوا عطى غاز. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. شوفوا رجع وكاله، شوفوا الفرق. ما شاء الله تبارك الله والحمد لله. الله يعطيه خيرها ويكفي شرها، يهني فيها. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. باقي عاد تتغسل السياره. واي احد عنده نيكل بجميع انواعه او جنوط او الزيج الفريم حق الزجاج او مسكات الابواب او اي قطع نيكل او اي نوع جنوط او اي خامه كالمنيوم، ستانلس، حتى الدبات حق الشكمان، حديد، بلاستيك، عندنا علاج له. وعندنا طرق احترافيه بحيث انه يرجع مثل ما كان بمشيئه الله. ولا تنسوني من الدعاء، ولا تنسوا صاحب السيارة من الدعاء، الله يعطيه خيرها ويكفي شرها ويهني فيها. ما شاء الله تبارك الله والله أكبر. ولعيونكم نطلع الشعار. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Good night.